السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى فرونسي 5 احنا ما زلنا إن شاء الله عز وجل في المسيرة ديالنا إن شاء الله. اليوم الأسبوع الثالث، عفوا على الخطأ هذا، الأسبوع الثالث واليوم الرابع. الأفعال اللي غادي نختاروا اليوم إن شاء الله هي كوزي سبب، من نجت لا كوز هي السبب، كوزي سبب، إكزيستي يوجد أو تواجد يوجد، باسي مرة، رونكونتري التقى، فورمي شكل ولا يشكل، بحال دابا فورمي ان جروب يعني كتعدل واحد الجروب ولا شي حاجه. وغادي نشوفوا لي نون، واحد تعتير على لي فيرب اللي مكتوبه فوق، نسيت ما بدلتها. لي نون: كاتاستروف كوارث، لي زوردور الازبال، لو كارتيي الحي، لي جون الناس، شي حاجه انورم ضخمه، بروبليم كليماتيك هي مشاكل بيئيه، بروبليم كليماتيك مشاكل بيئيه. وان شاء الله عندنا مع اول جمله اللي هي son ami cause des énormes catastrophes. son ami cause des énormes catastrophes. اذا شنو غيكون معنى هذه الجمله هذه؟ son ami يسبب كوارث كبيره، اذا cause يسبب، son ami cause des énormes catastrophes. son ami يسبب كوارث كبيره. الجمله اللي من بعدها: jeter des ordures dans la route causera des problèmes climatiques à tout le quartier. Jeter des ordures dans la rue causera des problèmes climatiques à tout le quartier. إذا عندنا لو كارتي والحي، قلنا بروبليم كليماتيك هي مشاكل بيئية، إذا لي زوردور هي الأزبال. إذا شنو غيكون المعنى هذا الشيء هذا؟ جوتي هي يرمي أو لا رمى. jeter des ordures dans la rue causera des problèmes climatiques à tout le quartier. إذا المعنى ديالها غادي يكون: رمي الأزبال في الشارع سيتسبب في مشاكل بيئية لكل الحي. ممتاز. إذا نشوفوا جملة أخرى. عندنا il existe beaucoup de gens qui passent leur temps à causer des problèmes aux autres. il existe beaucoup de gens qui passent, beaucoup de gens, deux gens, beaucoup de gens qui passent leur temps à causer des problèmes aux autres. شنو غيكون المعنى هذه الجمله هذه؟ المعنى ديالها: يوجد الكثير من الناس، il existe beaucoup de gens يقضون اوقاتهم، qui passent leur temps، passer يقضي او يمر، يقضون اوقاتهم يعني الوقت ديالهم يمر فاش؟ في التسبب à causer des problèmes، المشاكل الآخرين. مزيان. يوجد الكثير من الناس يقضون أوقاتهم في التسبب بالمشاكل للآخرين. شوفوا جملة أخرى. J'ai rencontré، دابا غنستعملوا لو فيرب rencontrer. J'ai rencontré un jour des touristes de l'Espagne. J'ai rencontré un jour des touristes de l'Espagne. إذا المعنى ديالها: التقيت يوما سياحا من إسبانيا. التقيت يوما سياحا من إسبانيا. ممتاز. زيدوا الجملة اللي من بعدها: On rencontre souvent les gens qui sont prêts à t'aider. On rencontre souvent des gens qui sont prêts à t'aider. شنو غيكون المعنى ديال الجملة؟ إذا المعنى ديالها: نلتقي عادة أشخاصا مستعدين لمساعدتك. نلتقي أشخاصا عادة أشخاص مستعدين لمساعدتك. الجملة التالية: Les gens qui réussissent se forment toujours et passent leur vie à se développer. إذا المعنى: الناجحون هم les gens qui réussissent. الناجحون يتعلمون دائما، se forment toujours، دائما se former يعني دائما كيتعلموا، se forment toujours، ويقضون وقتهم، يقضون حياتهم في تطوير أنفسهم. Les gens qui réussissent se forment toujours et passent leur vie à se développer. ممتاز. دابا الآن غادي نقلبوا الأمر، غادي نعطيك الجمل باللغة العربية وغادي نطلب منك أنك تترجم لي أنت باللغة الفرنسية. يعني نفس هاد الجمل هادو غادي نشوف واش تذكرت، يعني اللي أساسية أنك حاول أنك غير هذا الجزء الأول الفيديو يدخل في الراس، باش الجزء الثاني غيجي بسيط إن شاء الله. إذا استمروا. ما معنى son ami يتسبب في كوارث كبيرة؟
انا مأكد بان نقدر انك اذا كنت ضبطتي الجزء الاول الفيديو هذا بكل بساطه تقدر تجاوبني ياك. وهذا هو المطلوب، ان يكون عندك جمل باللغه العربيه في الراس او بالدارجه وتستطيع انك تتكلم باللغه الفرنسيه. تسونامي يسبب كوارث كبيره. اذا المعنى ديالها تسونامي كوز دي زينورم كاتاستروف. ممتاز. اللي موراها رمي الازبال في الشارع سيتسبب في المستقبل سيتسبب في مشاكل بيئيه لكل الحي. اذا غيكون المعنى ديالها jeter des ordures dans la route causera des problèmes climatiques à tout le quartier. ممتاز. اذا كنت كنمشي بسرعه حاول ما امكن توقف الفيديو وترجم حتى الجمله وديك الساعه الصمر، لان عاده انا كنحاول ما امكن ما يكونش الفيديو طويل ياك. يوجد الكثير من الناس يقضون اوقاتهم في التسبب بالمشاكل للآخرين. يوجد الكثير من الناس يقضون أوقاتهم في التسبب بالمشاكل للآخرين. يعني المعنى ديالها غيكون il existe beaucoup de gens qui passent leur temps à causer des problèmes aux autres. Il existe beaucoup de gens qui passent leur temps à causer des problèmes aux autres. ممتاز. الجملة اللي موراها التقيت يوما سياحا من إسبانيا. إذن j'ai rencontré un jour des touristes de l'Espagne. J'ai rencontré un jour des touristes de l'Espagne. نلتقي عادة أشخاصا مستعدين لمساعدتك. نلتقي عادة أشخاصا مستعدين لمساعدتك. المعنى ديالها غتكون on rencontre souvent des gens qui sont prêts à t'aider. On rencontre souvent des gens qui sont prêts à t'aider. مزيان. والجملة اللي من بعدها الناجحون يتعلمون دائما ويقضون حياتهم في تطوير أنفسهم. إذا قلنا الناجحين هما les gens qui réussissent. ممتاز. إذا les gens qui réussissent se forment toujours et passent leur vie à se développer. se former هنا جات المعنى ديالها أنه كيتكون ياك. نقدر نقولوا بمعنى ديال فورمي شي حاجة لأنها جات se former. نقدروا نعملوا امثله بلو فيغ فورمي. جي فورمي ان جروب ديال مثلا ديال الصيادين ولا شي حاجه، يعني بانني انشات واحد الجروب ديال الصيادين ولا عدلت واحد الجروب، اولا جي فورمي دي فراز في الانفينيتيف، يعني كونت جمل في الانفينيتيف الى اخره الى اخره. المهم كنتوقع انك فهمتي المعنى. طلب الله عز وجل التوفيق. كانت هذه اخر جمله، وعاود الفيديو مرارا باش ان الامور توضح اكثر والجمل تدخل في الراس اكثر. يمكننا اننا نستعملوها مستقبلا في الحوار في الحديث وهذا. ودائما ما تنساش راجع اللي فات ودائما كنعتذر الاسبوع الثالث ياك، ماشي الاسبوع الثاني، الاسبوع الثالث اليوم الرابع ان شاء الله مع اليوم الخامس في الفيديو القادم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.